معركة من أغرب وأسرع المعارك اللي غيرت تاريخ أوروبا وأثبتت قوة الإسلام والمسلمين، وأبادوا فيها جيش كامل بأقل من ساعتين. تاريخ بيتدون في سطرين: سطر القضاء على إمبراطورية المجر، وسطر إخضاع أوروبا للمسلمين لفترة استمرت لقرون وسنين. ملحمة موهاكس. قبل ما نبدأ ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للآخر عشان تدعمونا ننشر أكتر الأيام الجاية. ملحمة موهاكس. معركة المجر بيعتبروها كارثة تاريخية، وكمان عملوا منها مثل مشهور يعبروا بيه عن أي كارثة كبيرة بتحصل لهم، ويقولوا عليها ده أسوأ من هزيمتنا في موهاكس. وكمان في نشيدهم الوطني بيذكروا الدولة العثمانية أكتر من مرة من كتر حقدهم على اللي حصل يومها، وإنها قضت على أكبر دولة مسيحية في أوروبا وقتها، وقهرت أقوى جيش حصل في تاريخهم اللي استمر بين الحروب والانتصارات أكتر من 637 سنة كاملة. وفي النهاية سحقوا العثمانيين في أقل من ساعة ونص، وأخضعوا جزء كبير من أوروبا وسيطروا على المجر لمدة 4 قرون. القصة بتبدأ من وقت تولي السلطان سليمان القانوني حكم الدولة العثمانية، عاشر السلاطين العثمانيين وتاني خليفة عثماني يلقب بخليفة المسلمين وأمير المؤمنين بعد والده الخليفة سليم الأول، واللي وصلت الدولة العثمانية في عهده لأقصى اتساع وصلت له في تاريخها كله، واستمرت فترة حكمه ل 46 سنة، وهي أطول فترة حكم حصلت في التاريخ العثماني بل وفي تاريخ الحكم الإسلامي كله. وكان سبب تسميته بسليمان القانوني إنه أصدر قوانين كتيرة جدا لتنظيم الحكم والإدارة في الدولة العثمانية، وفضلت القوانين دي معمول بيها ل3 قرون. وتسمى في أوروبا بسليمان العظيم بسبب فتوحاته الكتيرة وقوة الإسلام في عهده، وأطلق على فترة حكمه العصر الذهبي للدولة العثمانية. أحداث قصتنا بتبدأ من وقت توليه الحكم بعد وفاة والده السلطان سليم الأول. كان عمره سليمان وقتها 26 سنة، وتولى الحكم سنة 1520 ميلادية. بدأ حكمه بشن حملات على القوى المسيحية في وسط أوروبا والبحر الأبيض المتوسط، وبسبب سنه الصغير وقتها ملوك أوروبا استهانوا بيه وبقوته. فلما أرسل رسول الملك الصرب في بليغراد يقول له إنه تولى الحكم من بعد والده، وبيجدد معاه المعاهدات القديمة، وبيطالبه بدفع الجزية اللي كان بيدفعها لوالده. ملك الصرب استخف بيه بسبب سنه، وكمان كان متحالف من قبلها مع إمبراطور أسبانيا ورومانيا كارلوس الخامس، فما كانش خايف من الدخول في حرب، فقام بقتل سفير السلطان سليمان القانوني كإعلان للحرب بينهم. غضب وقتها السلطان سليمان وقرر فتح بليغراد، وتحرك بجيش ضخم جدا، وكان معاه 30,000 جمل لحمل الأسلحة و10,000 عربة لحمل الحنطة والشعير. ووصل بليغراد وحاصر قلعتها وأحاط الأسواق بالألغام، واستمر في دك حصونها لمدة 7 أيام متواصلة، وقدر إنه يفتحها ويدخلها منتصر سنة 1521 ميلادية موافق ل 26 رمضان. كانت هزيمة الجيش المجري في بليغراد معركة مؤقتة واستعداد للحرب الكبيرة اللي اتأجلت 5 سنين، وكان كل طرف فيها بيجهز نفسه للقاء تاريخي حاسم بين الإمبراطوريتين. وقتها كان في بعض الخلافات داخل إمبراطورية المجر، فما قدرش الإمبراطور لويس إنه يجمع كل جيش الإمبراطورية، وحشد أكبر قدر تحت سلطته قدر إنه يجمعه، واستعان بأوروبا والبابا في الفاتيكان. فبالإضافة للجيش المجري القوي وفرسانه الأشداء، أوروبا هي كمان اتغاظت من خسارة بليغراد، وانضمت للمجر دول زي التشيك وكرواتيا وبولندا وقوات من رومانيا المقدسة، وأمدوهم بالقساوسة والرهبان عشان يأكدوا على قدسية الحرب وإنها من أجل العالم المسيحي في أوروبا، ويحثوا الجنود على قتال المسلمين. وصل عددهم من 40 ل 50,000، واعتمدوا على الفرسان المدججين بدروع تقيلة وخيول مدرعة برضه واسمها فرسان الدرك، والفرسان العادية والجنود المرتزقة، وكان معاهم حوالي 50 مدفع. على الجانب الآخر كان السلطان سليمان القانوني بيجهز جيش ضخم جدا مكون من 100,000 جندي من قوات النخبة وهي الانكشارية اللي بتحمل البنادق، والباقي من الفرسان وقوات الباش بازوق، وطبعا أهم سلاح وهو المدفعية، وكان مكون من 300 مدفع من أحدث المدافع في العالم وقتها. وفي عام 1526 ميلادية
اتحرك السلطان سليمان القانوني على رأس الجيش العثماني الموافق 11 رجب 932 هجرية، وخرجوا من اسطنبول في اتجاه وادي مهاكس، وسيطروا في طريقهم على بعض القلاع والمدن، وعبروا نهر الدانوب، ووصلوا وادي مهاكس بعد 128 يوم من خروج الحملة، وقطعوا مسافة أكتر من 1000 كيلو في عز الصيف، ووصلوا هم منهكين من طول المسافة وشدة الحر. وقتها عسكر الجيشين على أطراف وادي مهاكس، ولما دخل الليل جيش المجر بدأ الاستعداد والتأهب للمعركة. وعلى الجانب الآخر كانت أصوات التكبير مرتفعة في معسكر المسلمين، وكانوا بيقوموا الليل ويدعوا الله عز وجل إنه ينصرهم. ولجأ السلطان سليمان إلى الله وقتها وسألوا النصر، وخرج على جنوده وتمشى بين الصفوف وخطب فيهم عن الجهاد وفضل الشهادة في سبيل الله ورفعة الإسلام والمسلمين. ولما دخل وقت الفجر صلى السلطان بالجنود صلاة الصبح، بعدها لبس درعه ومسك سيفه ووقف أمام الصفوف وخطب فيهم خطبة عظيمة حثهم فيها على الصبر والثبات، وقال لهم: إن روح رسول الله تنظر إليكم. فتأثر الجنود وبعضهم بكى من بلاغة الكلام. وضع السلطان خطة المعركة مع القادة، وظهر ذكائه في تقسيم الجيش ل3 صفوف. الصف الأول والثاني كان في مواجهة المجريين، والصف الثالث فيه السلطان والمدافع والبنادق. وبدخول وقت العصر بدأ الصدام العسكري، وانطلقت قوات الدرك المدرعة والفرسان المجريين المدرعين، وتقدم ليهم القوات الانكشارية وهي قوات النخبة العثمانية. وبدأ المجريين بالضغط والعثمانيين بصد الهجوم. السلطان كان عطى الأوامر لأول صفين إنهم يصمدوا لمدة ساعة في القتال، ويقوموا بإنهاك مقدمة جيش المجر. واستمرت الملحمة في إنهاك الجيش حسب الخطة، واستمر القتال لمدة ساعة. وفي لحظة معينة عطى السلطان الأوامر لأول صفين بالرجوع للخلف وبعدين الانسحاب للأطراف. المجريين وقتها فكروا إن المسلمين انهزموا وبدأوا يهربوا، فجروا وراهم عشان يقضوا عليهم. وبلع المجريين الطعن لطمعهم في قتل السلطان والقضاء على الجيش. وفجأة انزاح الجنود المسلمين للأطراف. وقتها ظهر الفخ الكبير. لقى المجريين نفسهم وجها لوجه مع المدافع العثمانية العملاقة والجنود الانكشارية اللي معاها بنادق حديثة، ولقوا نفسهم متحوطين من كل جنب فرسان الصفوف اللي هربت للجوانب. وقتها أدركوا الفخ اللي اتعمل، بس للأسف كان الوقت اتأخر. أمر السلطان بفتح نار جهنم عليهم، وتم حرقهم أحياء. وقدرت المدافع والبنادق وقتها إنها تحصد أرواح الفرسان المدرعين الأشداء بكل سهولة، وما قدرش أي جندي من اللي كانوا في وش المدافع إنهم يخرجوا أحياء. وفي نفس الوقت تقدم الفرسان اللي كانوا على الجوانب عشان يقضوا عليهم، وتم إحكام الكماشة بنجاح. لما شاف القائد المجري المذبحة اللي حصل وإنه هيتم إبادة بقية الجيش، عطى الأوامر بالانسحاب، بس القوات الانكشارية كانت وراهم والفرسان من الجوانب بيلاحقوهم، وكانت إبادة بلا رحمة. وأثناء عملية المطاردة كان الإمبراطور المجري لويس وكبار القادة والقساوسة في أول الصفوف اللي هربوا، ولقوا نفسهم فجأة قدام النهر، وجن جنونهم متأكد إنهم ميتين بكل تأكيد، فرموا نفسهم في النهر ومعاهم جنود كتير وغرقوا كلهم في النهر. لما لقى الجنود الباقيين البنادق وراهم والفرسان محاوطين بيهم من كل جنب، والنهر غرق فيه جنود كتير ومعاهم الإمبراطور،
قرروا الاستسلام، وخسر المجريين في المعركة 27,000 جندي، وتمت إبادة الجيش بالكامل في أقل من ساعة ونص، في حين استشهد من المسلمين 1500 شهيد فقط في معركة أظهرت قوة وذكاء السلطان سليمان وقبضته الشديدة في أوروبا. وانتظر السلطان سليمان القانوني بعدها 3 أيام في وادي مهاجس، لأنه اعتقد أنه دمر جزء من الجيش فقط وممكن يوصل ليه جيش تاني في أي وقت. وبعد 3 أيام اتحرك السلطان سليمان ودخل بودابست عاصمة المجر، واستقبل تهاني عيد الأضحى في سرايا الملك، واحتفل بالعيد داخل عاصمة المجر، وبكده يكون قضى تماماً على إمبراطورية المجر، وانضم جزء كبير منها لحكم الدولة العثمانية، واستمرت خاضعة للعثمانيين ل4 قرون. وفضلت مهاجس في ذاكرة المجريين هزيمة صعبة بتعيش معاهم لحد دلوقتي. وكانت دي المرحلة الذهبية للدولة العثمانية، وأثبتت قوتها في أوروبا والعالم كله، فرحمة الله على الخليفة سليمان القانوني. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد إيه عشان يوصلوا لنا الدين ده بشكل سهل، وتخيل إحنا بنتعب قد إيه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل أسهل. فما تنساش تتعب معانا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب فدوس اشتراك وفعل الجرس، وقول لنا في الكومنتات حابب نتكلم عن إيه المرة الجاية. نشوفكم في فتح جديد. سلام.